لا جيب له شو ما بس يعني هذا لا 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 يا شنو بره ليه ngataan sa wak la بيبي شو اللي ما دول يا ما دول yo landar يا دول يا دول يا hey من الفيديو زوم يلا يلا شور ما شور ما يلا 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 يا هذا الطاباس لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا لم دار السن كوستان إلى الحج هم مخصوص. أو. يا توم مني بني. يا كان هلا بيا. يا باس لم دار جاب جاب سالو يلا يا من سيد كل صار سالو سالو يا الله يا الله يا الله يا الله يا لمدار شو اللي يسرنا شور يا الله يا الله يا الله يا لمدار इधर çok kırgın men power bu yönde. Hey Nasir! Şimdi ne var? Sayla. يلا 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 يعني كده ها فتر سيوات دولة بحنجوكم يا الله يا الله مع النقصان جان دوبة يلا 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 صدق الله مقصود يلا يلا اوجا كل بس ده لا